نحن بيت جوزي قبل اجوا سنة بعد الثورة باليك سنة ال14 1914 اجوا هون سن الفيل. إيه بعدين بعد سنة 37 أنا جيت عروس. إيه لحد يعني من أساس نحن من سن الفيل، ولادنا خلقاني من سن الفيل، وولاد ولادي كمان. كانت رزق الله أيام، كان رزق الله، كان سن الفيل أول واحد، بس بعد الحرب غير كثير. شو بدنا نعمل؟ نصيبنا هيك. يعني سن الفيل أحسن منطقة، أحسن منطقة من كل الناس، من كل ما مطرح يعني. أحسن من بوشاموت. مش أحسن؟ في جبل هون عنا. سن الفيل كان كل ختياري رجال قديمين، نسوان قديمين كله راح. ما ضل حدا، كله غريبين. كانت هون كان في خواريب، خروخ ياخور كان نحن اجا بيت عمي كان ياخور هون هيك كبير قمش يعني، وكل ملان بقر وغنم وكل شيء. إيه بعدين شالوها نظفوه، أرمن كله اجوا سكنوا هون سفر بالك. اجوا سكنوا هون. بعدين بالمدة راحوا على عملوا تخشيب برا، عملوا تخشيب وقاعدين. نحن بقينا هون. هون في فيل كتير، مشان هيك سموا في سن الفيل.